حتى وصلنا لواحد الفيلا، حلينا العساس وكيضرب السلام. انا شفت فيها وقلت لها واش هاد الفيلا ديالك؟ قالت لي قلت لها شنو جابنا هنا؟ قالت لي باش نتغداو. و قلت لي نمشيو لشي بلاصه، تقول لي ما كاين ما احسن من الدار. تو واحد الفيلا مقوده من داك التلفه، دخلت على كل شيء وكاع البلايص اللي فيها. على خير اللي عايشين فيها هاد الناس هادو. دخلنا وعيطات على واحد جوج خدامات، تقول لهم سربيو لينا الغدا. طلعنا للبيت الفوق، دخلنا وهي تلوحني فوق الفوتو، قالت لي شنو نسبقوا، تدويشه ولا الماكله؟ قلت لها اللي بان ليك. صافي جات جلسات فوق مني، والكماله من عندكم نتوما راكم عارفين شنو طرا. ناضت داك الساعه ديال بصح. واحد شويه كنسمعوا الدقان في الباب، هادو الخدامات جابوا الغدا، جالسين كيحطوه في الطابله وانا غير كنشوف. خير كثير تبارك الله، طابله عامره مفرقعه ديال بصح. قلت لها هادشي شكون اللي غياكلوا معانا؟ هي تقول لي اللي كيبقى كيمشي للي بغى ياكلو. معنى اخر زعما الخدامات واللي مقابلين الفيلا كياكلوا داك الشياطه ديال الماكله. اودي سالينا الماكله وطلعنا للبيت. قلت لها الخدامه عادي يشوفوك زعما مدخله شي واحد، ما يقولوا لك والو وما يقولوا والو لراجلك حتى هو. هي تقول لي لا هادو اللي هنا كيتخلصوا على السكات ديالهم والخدمه ديالهم حتى هي، حتى راجلي راه يمكن كيديرها وكنلقى الدليل بعض المرات. المهم طلعنا للبيت وقالت لي صبر نعيط ليه باش نتاكد فين كاين. عيطات ليه وبقات معاه شي ربع ساعه في التليفون، وكنسمع داك الهضره والتحلوين ديالها. تقول هادو هما داك الزوجين المثاليين، الفلوس، الرفاهيه، الزين، الطوموبيل، الخدمه، هما حتى واحد فيهم ما مصارح مع الاخر، غير النفاق في النفاق. بديت كندور في البيت وكنطل من البالكون. طنجة كلها كتبان. الفيلا كانت في الجبل. بقيت ساهي مع راسي شحال. جات عندي البالكون وهي تعنقني من داري، وكانت لابسه واحد البينوار احمر، العلامه ديال الشر. داك البينوار شحال رطب بزاف. دخلنا وجلسنا، وهي تقول لي هاد المره غندير معاك شي حاجه في شكل. ما فهمتش انا وقلت لها كيفاش. قالت لي بغيتك تمتعني زعما باعلى درجه. قلت لها واخ، ولكن شنو كيعجبك؟ هي تقول لي اول حاجه بعدا سخني هي الاولى ومن بعد نشوفوا شنو غندير. بقيت معاها في التسخينات واكتشفت باللي هي عزيز عليها داكشي ديال التعذيب. بقيت عليها بالعصا تصرفيق مره ختنا كتبان لي محرومه من الرجوله. المهم شديت هذاك الساعه مرمتها ديال بصح، عطيتها داكشي اللي كانت كتقلب عليه. سالينا ونضنا من بعد الماتش الثاني كان في الدوش. المهم داز داك النهار طوب بزاف. خرجنا من الفيلا حتى الليل. جيت للدار وهو يسولني الوالد، قال لي الفارماسيه اللي خدام فيها كانت مسدوده، فين كنتي نتا؟ قلت لي راه كان عندنا واحد الاجتماع في شي نقابه ديالهم، قال لك غيديروا شي اضراب وشي تخربيق ديال الحقوق ديالهم، غيداويين وصافي. طلعت لبيتي من بعد لقيت الميساجات ديالها وبدينا كنهضروا. بدات لي الموضوع ديال الاولاد، ما كرهاتش تولاد حتى هي توام وتولي طلع معايا القالب. حسيت بلي القضيه غادي تبدا تزير. بدلت الموضوع وسلكت منه. مشيت الناس ولكن ما جانيش الناس. كنشوف هاد الاغلاط اللي درت نولي الصادق في شي حاجه ما عندهاش حساب. الغد ليه غير دخلت للفارماسيان، طفيت الكاميرات اللي كيسجلوا وكنتصرف معاه عادي وتحلوين في الخدمه. بقينا هكاك شي
2 سيمانات، كتوصل حتى 4 المرات في السيمانه. كنمشيو للفيلا ولا في الطوموبيل ولا في الخدمه. المهم شبعت حلوه مزيان، داك الشهوه ما بقاتش عندي كيف كانت في الاول. ما بقيتش حامل ندير مع هذاك الشيء بزاف، بديت كنبعد بشويه بشويه. ومن بعد رجعت هاجر للخدمه، ما بقيناش كنتصارف الخدمه بزاف، ورجعنا للسيستم الاول. حتى جا النهار اللي خرجت ليا فاس، قلت لي مروان بغيت نولد منك. رفضت وبدات كتكبر وكدير فيها هي اللي حاكمه. قلت لي انا اللي خدمتك ودير لي اللي بغيت، ان ولا علا وداك الهضره ديال والو. بدون شعور جمعتها معها بالتصرفيق. قلت لها الخدمه اللي مصدع لي راسي بها هي خليتها لك. الصراحه هانت الرجوله ديالي، سحب لي الكلب ديالها ولا ما نعرف شنو، ولكن عمرني نحني الراس. دازت شي يومين وهي كتعيط وما كنجاوبش، حتى صيفطات لي داك الدري عشيري. جا عندي للدار وعاودت ليه البلان حيت كنتيق فيه. قال لي بلي بحال والو طردني الخدمه باش دير لي شي قالب. المهم بدينا كنخطو انا وياه ونفكروا، حتى قادينا الامور ومشيت عندها للخدمه. لقيت غير هاجر، قالت لي بلي خرجات هي. تميت خارج بحالي وهي توقف بالطوموبيل ديالها، ديك الوقفه ديال الافلام. خرجات وهي تسلم علي بلوجه وجراتني للداخل. بدات عليا دابا ولفناك وما يمكنش تمشي، وقع بيناتنا غير سوء تفاهم وكدا وبلا بلا. المهم رجعت للخدمه كيف الاول، والصرامه شويه، الضحك قليل فكنت كنضحك معاه في حدود داكشي. كانت كتخليني مع هاجر وكتمشي. واحد المره سولاتني، قالت لي مروان مني شديت كونجي اشطر مع فردوس. شفت فيها وقلت لها والو. قالت لي حتى داك النهار كانت كتقلب في الفيديو على شي نهار كنتي انت وياها وكانت معصبه، طلع معايا القالب، باينه كانت باغيه تلصق لي شي مونتي. قلت لها ما عرفتش وقلبت الموضوع ديك الساعه. سولت على ولدها شنو سماتو داكشي. ملي ساليت عيطت لعشيري وتلاقينا في القهوه وعاودت ليه اش كاين. قال لي نشوفوا تليفونها نديروا ليه واحد البرنامج ديال التجسس. كان هو دارو لصاحبته باش عاقب شحال من حاجه، شرح لي كيفاش كيخدم. والغد ليه مشيت مع الصباح، بان لي تليفونها. قلت لها الملل واخا نهز التليفون نلعب به الا بغيتي. قالت لي صافي واخا، وخليتها حتى تلاهات مع الكليان وانا كنصوف داكشي. ملي ساليت حطيتو وصيفط لعشيري ميساج باللي صافي تصيب داكشي. قال لي صافي مزيان. بالليل تلاقينا وبدينا كنشوفوا الميساجات وكلشي كيتسجل وكيتصيفط. لقيتها كدوي مع شي صاحبتها محاميه، بغات تلصق ليا تهمه باللي انا كنهددها وكنغتصبها باش ندير ليها اللي بغات. وبما انها الفلوس وباترونا ومرات الراجل غادي نقود السوايع هنا. قال لي عشيري ما عليك غير تخرج من الخدمه وتغبر، ما حدها ما عندها عليك حتى دليل. قلت ليه تمنا ماشي رجال حتى نسالي مع امها ونعطيها لاش تربى عاد باش نغبر ديك الساعه. مشيت وفكرت الليل كله. صراحه كنت خايف شويه حيت الا مشيت فيها غادي نولي مسكفو من اللي يسوى واللي ما يسواش، خصوصا الفارماسيين في الحومه. واي حاجه راه الدار هي الاولى اللي غتكون في خبارها. مشيت الغد ليه للخدمه وقلت لها عندي امتحان. قالت لي انا نيت غادي نمشي لديك الجهه. المهم بقات هاجر بوحدها في الفارماسيين وغادي معانا في الطوموبيل. قالت لي مروان واش متوحشيش داك اليامات؟ قلت لها توحشتهم وانتي؟ قالت لي انا كثر ولكن انت بديتي كتبعد. قلت لها انا قريب ليك غير البلان ديال الولاد لا. سكتات ووصلت للسونتر وهابطي تقول لي نمشيو اليوم في العشيه مورا الخدمه. شفت فيها الشوفه ديال البروده، ما عرفتش حتى العشيه ونجاوبك. تقول لي من ساعه غتسالي؟ قلت لها 4 ونسي لك كتاب. اوكي صافي. مشيت دخلت دوزت ليكزام ديالي، خارج مع 4 ونص كنلقى طوموبيل واقفه قدام
السونتر. قلت لها مالك؟ قالت لي لا والو، غير كنت دايزه وقلت نوصلك معاها. واخ. ركبت وفي الطريق سولاتني شنو جوابك على داكشي. حطات يديها على فخدو ويديها قريبه للسيد القوم. حطيت يدي على يديها وزيت يديها ودرت عليه. قلت لها حتى هو توحشك وبغى ياكلك. ضحكات وغاديه في الطريق ويديها تما. انا مره كنقيس الصدار وكنقول لها هادشي كبير وزيان تاني، كنرفع عليها المعنويات. خدمنا ديك السويعات وسالينا، وصلنا هاجا لدارها وما قلنا لها والو، ومشينا للفيلا عاوتاني. دخلنا جلسنا وجابت لي عصير. خويت مو كامل حش باينه فيه شي حاجه. درت راسي مشيت للطواليت، جيت ولقيتها في البيت تاني. قلت لها سيري لبسي شي لبسه واجي. مشات وانا كنقلب في البيت كامل، وانا نلقى جوج كاميرات. بنت العبد باغيه تصورنا وتلوحنا في داك السيت الازرق، ولكن مع منيه طفيت داك الزمر كامل وجلست كنتسناها. جات ناشطه وفي يديها جوج كيسان ديال الشراب. يا وليدي، هي شربات كاسها وانا قلت لها لا ما نشربش. بديت كنحيد لها الحوايج وكندير معاها بشويه، وجات جلسات فوق مني. كناكل وكنعاض. المهم ختنا هاكا الضحك وكتكركر. ضربات شي كاس ناضي هادي، بدات كترطع ليا تمايا. رضخت تما وقضيت الغرض. المهم سالينا، مشيت دوز ونرجع عندها. لقيتها مليوحة هكا، تلاحيت حداتها انايا وهي تجي تشكي عليا. بديت كنفيق فيها، قلت لها شفتك نعسي عييتي ولا مالك؟ هي تقول لي حبيبي. حبيبك؟ بديت كنضحك. هي تقول لي حبيبي وحياتي وكلشي. قلت لها نضيت تقودي، شعدنا على هاد الهضره هادي نقولوها. قلت لها نقول لك جوج كلمات، غادي تحيدي من الطريق ولا غنقتل دير امك ياك الكلب. قالت لي بهاد الطريقه وبديت كنجار. هي تقول لي والله حتى نشوفك وندعيك وراه صورتك. هنايا بديت كنضحك. قلت لها صورتيني؟ بس صورتيني، الكاميرات كلهم ما خدامينش، وزيد عليها انتي الا كنتي باغا تلعبي عليا 10 انا غنلعب عليك 100. تصاورك مع صاحب راجلك وخوه وحتى الهضره كامله، والفيديوهات اللي كتصوريهم باش تهديهم. انا غنقلب عليك القفه دابا. جبدي لي الخلصه ديال نهايه الخدمه ديالي. تقول لي كيفاش عندك، واش مسطي ولا مالك؟ قلت لها مسطي، يا اما تعطيني ولا نصيفط هادشي لراجلك اللي هو نيت يستغل الفرصه ويطلقك، ياخذ الاملاك كامله وانتي ما دي والو، وتدخلي للحبس من الفوق واريك المشاكل. اش بان ليك؟ قولي هادشي لصاحبتك المحاميه، شوفي واش عندها كيفاش تثبت العكس. ناضت مشات للماريو ديالها، لبسات الحوايج وخرجنا هبطنا في حالنا من الفيلا. ركبنا في الطوموبيل وهذا الشيء كله غادي تابع. ما عرفتش فين غنمشي، ولكن ما خايفش حيت كلشي في يديا. وقفات واحد البلاصه حدا البنكه اللي تقول لي هبط شد فلوسك. قلت لا لا غير سيري، انا نبقى هنا في الطوموبيل، سيري دغيا واجي دغيا. فكرت حيت لقيتي ديال البنكه فيه الكاميرا، دونك تقدر تلصق لي التهمه ديال الابتزاز والشفره. فكرت في كلشي حيت عرفت راسي لعبت كبير، ولكن يا اما نحضي ولا نوجد راسي للعصا. خصوصا المخزن عطيه الفلوس يلصق لك انت اللي قتلتي هتلر. مشات جابت لي فلوس ما حسبتهمش، قلت لي هي 6000 درهم ديالك، هي اللي قدرت نجبد بالكارطه. قلت لها صافي مزيان. وصلت ليني قريب للحومه شويه، غادي في الطريق كنشوف الدموع ديالها كيهبطوا وبالسكات. قلبي حن عليها الصراحه في ديك اللحظه، وانا نقول لها وقفي هنايا. قلت لها فردوس نقول لك اخر هضره،
كنت معاك صراحة صريح، حيت الصراحة عجبتيني في الاول وكنبغيك، واخا كنتي مرت الراجل، ولكن انتي سبقتي اللعب وبغيتي ديري بيا التحرميات وتخرجي عليا وعلى حياتي، ولكن انا قررت نخرج ليك على اللعب ديالك. المهم دوزنا اوقات زوينه بزاف ونسيها كامله. صوبي راسك وقادي هادشي اللي كديري فيه وبعدي عليه، راك زوينه والف واحد يتمناك. طلقي من راجلك، شوفي شي واحد اللي يهتم بيك ويكون معاك عائله. بستها في شفايفها وهبطت في حالي. غير وصلت للدار قلت لها غادي نسافر لمارتيل من هنا ل2 سيمانات بما سالت الامتحانات. عطيتها شي بركه وطلعت للبيت. الله كنحس بالراحه بحال خرجت من جهنم. المهم هذه هي قصتي مع الطبيب، ما نطولش عليكم. نتمنى تعجبكم وما تنساوش ديما البارطاج الدراري وكومونتيرات لي لايك. يلا تهلاو حتى القصه الجايه ان شاء الله، قصه اللي غادي تكون زوينه حتى هي.